guarda, io da quello guardo. Marcia che? Come si chiama? Marcia che pure حد ما يحتاج. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكنا فلا زخر. ما جاكي وخور بص فري. لا وش يقول هذا؟ وش يقول ها؟ لا سمع لا سلوك وندو. وش أقعد شخا كيرا وحمدي. चटाके ओखरी माताई बेनो ए माताई बेनो ना ما تقدر كشان بس खरा खरा जा खरा كا ممكن مخي خلاص زمان ما مخي له فري كذا نسيب بقى بعد ولا سرشات نقول لا تروح تجاو كورا جاي لا سيدي راولا كذا راولا دلت بكره فوما وما الناس بيقولوا كي كم ده अजी वाचा लस रुपये वाचा ها يو بلو guarda يو ده بلو guarda خد يو ها पूरा शुदा بسم الله الرحمن الرحيم بوكم خير اگار جو اگار بارا के لا لا بلو खरा खरा رو خلنا رو بنا كان قال مارشا كيف هو بس يوم مارشا كيف بره حد ما يحتاج لا ولا خلهم كان قال كما كان لا كان قال بس يا ما يوم قال يا زوم شدولا لا بابا मैं छोटी सी बात क्या करूँ في بقى يا يوم صار يا اخي اقول قالوا وزوي قالوا لي نور شيء ماما और रखी ना ओखरा كده اخوان بقينا ها قالها بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وكنا فلا زخر मैं जगह वखोर فلا زخر बाबा शर्ट लगो रे मैं जगह वखोर लस रुपये मैं जगह फ्री वागस उड़ा शर्ट लगो تجي وانا لا كان ولا